شو اللي جابك على بيتي ولا؟ ها؟ أنا عم بقوم بواجبي وبس. بتروح وبتقله لمعلمك إذا بده يفتش بيتي لا يبعت كلابه، وإذا كان عنده الجرأة يجي ويفتش هو. نلع. امشوا. معلم، نحن فتنا على البيت ومراد على مدار موجود، فتشنا بس ما لقينا شيء. لازم نروح نحن. لقيكم طافين الموسيقى. نروح يا بنات. ايه عمران، مر معلم. شو يلي راح علينا ونحن قاعدين بجنينة؟ ولا شيء، حكينا بس. حلو كتير. طلع وهو حامل مكسورته بجيبته. لك ايه الله. ايه برو، ممكن كلمة؟ نحن هلأ رايحين. ما بتزعلي؟ ليش يا صبايا؟ لسه بكير على البيت، نجي مرة تانية. صح.